السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ كنتمنى يا ربي هاد النهار تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هاد الفيديو هذا وتكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. رمضان مبارك سعيد، الله يتقبل الصيام منا ومنكم ان شاء الله. ان شاء الله اليوم غادي ندير معكم واحد الجولة خفيفة في بيم ونشوفوا التخفيضات اللي كاينه اليوم ان شاء الله في بيم. خاصني شي حاجة هكا غادي نتقداها وقلت ندير معكم هذا الفيديو هذا. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم ومرحبا بكم في القناة، قناتي وقناتكم. ان شاء الله الا عجبكم المحتوى اللي كنقدم وعجبكم الفيديو ما تنسونيش من واحد ال like ومن commentaire زوين بحالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف الكومونتيرات زوينين ديالكم على الدعم ديالكم. احبكم في الله ورمضان مبارك سعيد يا رب. هنا ان شاء الله غادي نبداو. هنايا كاين تخفيضات زوينين، يعني التخفيضات اللي كاينين كلهم في هاد المواد تقريبا اللي كنحتاجو هكا في رمضان. بالنسبة للعدس هنايا داير كيلو ديال العدس 17 درهم عوض كان داير 20 درهم، دابا هذا 17 درهم كيلو. صراحة العدس هذا اللي يعني زوين، ما منقي، يعني كيبان نقي وكل شيء. هنايا التخفيضات كاينه في تا الشعرية حتى هي، يعني هاد الشعرية زوينة حتى هي، ماشي ديك الرقيقة وماشي الغليظة بزاف، moyenne. زوينة اللي تندوروا بها هكا الحريره، يعني كنستعملوها. شوفوا معايا هنايا نص كيلو هذا داير 8 دراهم، داير 8 دراهم هنايا. الشعرية زوينة ديال القمح، يعني كاين تخفيضات صراحة زوينة بزاف. كنتمنى هكا ينال الاعجاب ديالكم وتشوفوا هذا الشيء، يعني واللي خصتها شي حاجة هكا تقداها. هنايا كاين يعني دايرين التخفيض حتى في الحمص حتى هوايا. هنايا هاد كسكسو، داك المكسكس زوين حتى هوايا، داك المكسكس الرقيق. هنايا الروز حتى هو، شوفوا معايا هنا كيلو ديال الروز، يعني الروز داك الزوين، يعني ماشي داك اللي كيكون هكا شوية مهرس، كيلو هذا. الروز داك الصفر يعني زوين هكا، كيجي في les salades، كيجي في هكا نطيبوه في شحال من حاجة. الارز الاصفر الطويل هنايا داير حتى هوايا، شوفوا معايا هنايا راه دايرين فيه التخفيض 16 17 درهم داير. هاد كسكسو هذا حتى هوايا داير 11 درهم. هنايا كيلو حتى هوايا مكسكس، يعني داك الرقيق زوين حتى هو، واخا انا ما تنستعملش هذا بزاف. عزيز عليا الاخر اللي تنكسكس راسي وتنصايب. هنايا كاين الشعرية يعني السفه هكا، كاين les pâtes حتى هيايا، يعني بزاف دايرين فيها التخفيض حتى هي. هاد les pâtes هادي سباكيتي، يعني واخا دابا راه ما تنحتاجوهاش في رمضان، دايرة 8 دراهم ونص. زوينة ديال القمح حتى هي نص كيلو. يعني هنا الصراحة كاين اليوم التخفيضات زوينين. شوفوا معايا هنايا هذه فيها 500، يعني نص كيلو. كاين les pâtes الفيس، كاين كلهم تقريبا هكا تنحتاجوهم في رمضان، تنديروا بهم هكا les salades ولا هذا. ها هما حتى هما 7 دراهم ونص كلهم. هاد les pâtes اللي هنايا دايرين 7 دراهم ونص، يعني هنايا الغزالين زوينين تبارك الله. شفتوا معايا هنايا يعني 500 غرام حتى هي نص كيلو. هنايا هاد les pâtes الاخرى حتى هي 7 دراهم ونص عوض، يعني هنا راه كانت 10 دراهم، يعني راه فيها التخفيضات زوينين. وهنايا دايرين هاد اللائحة عاوتاني هكا لداخل، يعني التخفيضات هكا. شوفوا معايا هنايا في ال maïs حبوب الذرة، كاين هنايا ال maïs حتى هي دايرين فيها التخفيضات. دايرين هنا شرائح الفطر حتى هوايا، دايرين صلصه الطوماط هاد الغراف هكا الحك الكبير 18 درهم و90 فرنك، يعني 19 درهم. كاينه هاد صلصه الطماطم حتى هيايا دايرة 7 دراهم. هنايا هاد الصلصه حتى هي 19 درهم، يعني زوينين الصراحة كاين التخفيضات. هنايا ندوزو نشوفو، هنايا كاين داكشي تكنور، كاين هنايا هاد الفطر، يعني كنحتاجو هكا في البسيطلات، كنحتاجو بزاف د الحوايج، يعني هاد المواد كلها. هنايا هذا 12 درهم، يعني دايرين فيه التخفيض. الصراحة زوين اليوم، كلشي دايرين فيه التخفيض. هنايا دايرين في الدقيق، دايرين في شحال من حاجة. هنا هاد التونه الكاملة ديال صلصه الطماطم حتى هي دايرة 20 درهم، 20 درهم. هنايا فيها ثلاثة، هنايا ثلاثة البياسات هكا بصلصه الطماطم، زوينة حتى هي. كلشي هنا تقريبا دايرين فيه، اكثرية دايرين فيه التخفيض. صافي هنايا كاين جولي، كاين يعني ميلو، كاين كلشي هنا الانواع ديال الطون، كاينه 9 دراهم، 8 دراهم. هنا الصراحة هاد الفلوطه هادي انايا تنخدم بها، زوينة وفيها واحد الريحة غزاله الصراحة، يعني كتعجبني بزاف. شفت الثمن ديالها الصراحة لقيتها زايدة هنا 5 دراهم على الهري، يعني كناخذها انا من الهري ب75 درهم، هنا دايرين ليها يعني 76 درهم، زايدة شوية. غناخذ انا هاد السينيال هذا بالنعناع وهاد الفاخر هكا الفحم، كنخدم به زوين حتى هوايا. داير هنايا شفتو 23.90 فرانك، يعني 24 درهم. صافي هنايا غادي ندوز بلاصة الريب. الريب هذا ديال البلاد بنكهات، كاين نكهة ال vanille، كاين الاناناس، كاين فيه نكهات زوينين، داير 10 دراهم هنايا هذا الريب هذا. صافي وهنايا هاد الجبن هذا حتى هو راه غزال وزوين الصراحة، كنستعملو، زوين، داير 53 درهم هنايا هذا. فن البنات زوين، وبالنسبة هكا دابا كنستعملوه بزاف في رمضان. صافي هنايا هذا حتى هوايا. صافي هنا بقى غير الرايب هذا، بقى اللبن، بقى هادشي ديال يعني الدانونات بقاو. وهنايا كاينه هاد الزبدة هادي الصراحة زوينة، هاد الزبدة طرية، يعني 100 غرام هنايا دايرة 12 درهم الزبدة هادي. وغادي تشوفوا معايا واحد الزبدة اخرى زوينة حتى هي، كتعجبني الصراحة. هنا هاد الزبدة حتى هي دايرة 23 درهم، يعني زايدة شوية في الوزن على العبار على الاولى. يعني هنايا كل حاجة دايرين ليها الاثمنه ديالها. هنا هذا 16 درهم، يعني نفس الثمن اللي في بيم، في هكا في لاري وعلى برا في الحانوت. صافي هنايا غادي ندوز وتشوفوا معايا هذيك الزبدة اللي كنستعمل دابا، راه كلشي الزبدة تزادت وغلات. هنا هاد الزبدة هادي الصراحة زوينة وبنينه الصراحة، اللي ما مجرباهاش تجربها، دايرة 22 درهم الصراحة. فنه البنات، عرفتي، بنينه بزاف الزبدة هذه ديال الحليب مخففة، يعني فيها واحد المذاق زوين هكا. مهم هي زوينة كتعجبني انا على سنترال، تقريبا بحال الزبدة البلدية، هي زوينة بزاف، فيها 250 غرام، يعني زوينة. صافي هنايا غادي نكمل معاكم الجولة هنا، وغتشوفوا معايا ان شاء الله التخفيضات اللي كاينه. هنايا هاد هنايا هذا داير 8 دراهم ونص، يعني هكا تنحتاجوه في الحلوة تنحتاجوه. هذه القشده الطريه دايرة 12 درهم ونص هنايا، زوينة حتى هي. دابا راه الشهيوات مع رمضان ومع هذا كنحتاجوا لهذا الشيء هذا. هنايا الفرماج ساندويش، يعني الفرماج ديال ساندويش هنا كاين، فيهم هكا هذه فيها 12 شرائح، يعني هنايا دايرة 18 درهم اللي دايرة 18 درهم. وكاين هنايا فيهم يعني كاين هذاك الفرماج، كاين اللي داك الابيض، كاين الصفر. هنا هذا داير 21 درهم فاصلة 90، يعني 22 درهم. هنايا بلاصة الدقيق، هنايا هاد الدقيق 25 كيلو دايرة 79 درهم، يعني عوض 84 درهم دايرة 79 درهم، دايرين فيها التخفيض. زوينة الصراحة، 25 كيلو هكا يعني، ودايرينها في القمح، دايرينها في فينو، دايرينها في هكا. زوينة زوينة الصراحة. هذه 10 كيلو، 10 كيلو ديال فينو، هذه زوينة حتى هي الصراحة، دايرين فيها التخفيض 37 درهم، يعني 37 درهم هذه هنايا عوض 39 درهم، يعني 37 درهم 10 كيلو. صافي. هنا كاين ديال الحلويات 5 كيلو هكا ديال الدقيق ديال هكا الحلوة، كاين ديال المسمن، ديال السفنج، كاين كلشي تبارك الله. زعما الصراحة هاد ميمونة هادي هنايا هادي 5 كيلو ديال الحلويات حتى هي دايرين فيها التخفيض وزوينه الصراحة. هنايا هكا تنحتاجوها ان شاء الله، 21 درهم دايرة، يعني عوض 22 ونص دايرة 21 درهم. يعني الصراحة راه التخفيضات زوينة اليوم في بيم. هنايا صافي الفينو هذا كملت معكم هنا هاد الجولة هنايا في البلاصة يعني الدقيق. وهنايا في هذا عجبتني هاد الصينية هادي زوينة غزاله البنات، دايرة 80 درهم وثقيله، راه ماشي خفيفة هادي، ثقيلة زعما الصراحة زوينة. كاينين هنا اكثرية غير هكا العصارات ديال الليمون ديال الضو. صافي. هنايا هاد الصينية عجباتني الصراحة، 80 درهم فنه. هنايا هاد البلاصة هكا كاين هاد التمر هذا داير 7 دراهم، يعني زوين، 7 دراهم هكا البياسه. زوين حتى هو هاد التمر، كيكون زوين وتيكون حلو شوية، يعني هنايا داير 7 دراهم هذا. صافي. هنايا كاينين هاد السوبيرات هكا الصغيورين، كاينين فيهم هاد 3 الالوان، كاين فيهم هاد الصفار، كاين هاد الابيض، كاين هاد الخضيضر، زوينين دايرين 5 دراهم، كنحتاجوهم هكا للثلاجه. صافي. حتى لهنا كنقول لكم بسلامه عليكم، حتى الفيديو قادم ان شاء الله. وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى هاد الجولة تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش من ال partage ومن les likes، وشكرا لكم بزاف. ما تنساونيش من واحد ال commentaire زوين، كنشكركم بزاف. واللي ما مابونيش عندي في القناة اول مرة غيشوف القناة ديالي كنقول ليه مرحبا والف مرحبا. هنا هاد السوبيرات حتى هما زوينين هكا، نخدموا بهم هكا في الثلاجة، حتى هما يا ثمن زوين.